ሀገራት ትምህርት የብለን እንዲሁ Russia, you don't speak English. Russia no speak English. Russia? No. Russia is big country. Russia is big country. It's the same America. Why not go to school? Why not to go to school? Nadai, Farah. Libya is poor, but you have school. Why Russia no have school? You angry? Yeah, because Russia is big country. Russia is big country. Russia is big country. Why you not go to school? I don't know. Go to school. لا تأخذ النور كانت من أكبر موديل بولني. موديل. وأنا أرجع مش موديل ده حاجة غير هو عم تويتها موديل. تسويت هذا. ولا حليمة. كلا أنت ناس كلا مرو أنا حكي. زادت في ده أرتي وتحمتها. بس شو اللي عيني سخط مصر جوز الشكر مع الخط وحاس خمر كحان باي. لا أبغى في زمداي تردني. أنا سكستين أنا لك يا مشلتي يا بالنعاس كم ذاك حقك كل ولاد مدرسة تصلي مكون كي حيكون هون. وده حماق دي ولا حج حماق زرا دي ولا زيادة. أو خل عن حرق متم. يا ما تستني تنوال كم قصة تراي حد صلاة وين بك قصة تراي تريان بس حتوه زي صلاة وين ولا حاليا بحد حد صلاة كم شفتي ما صدقت. ويا تا شل عيني ويا تقدر ويتبقى وتغيرناك خجنا نلعبنا في الفضة. إيش رايش. ما هو هتتلبم هم عليه تقايم. كرما كم يجي خسرين نعم. كم رأيتي؟ نا سبكون يراك ولا نسا؟ أنت شلهوي أنا حنسى نو ما سمعت حنسى صغير تبني ده. كم سر غيرك؟ نسخة راح يكون كله تسر. ما تطبق مش اللي تنحجله. إنسان سبن في فرالي ولا فرالي؟ جام؟ تكاسر. ها؟ قولي يسمعك هرجنا. أنا فقط زبالة يسمعني النعاب على. هلا يسمعك. أنا داسي بلان يخرو قلنا فقط يسمع النعاب. صار في أنا عدو لنا فرع. بيت أنا وي. كلب قحبة. فتحتي. هلاي. بصبع. منا قطت. مقال. مفلس. فنتي. قبل عادت الشفن. مستن داسوديت نايزي أقول أنت هدي خمرك كلب قحبة. ما جمرة مستيكم على خص السطرية يا ربي. أنت وردتني حسرت مالتي. أنا هيت كوستما. أنت بلعت علقت بلعت نفاقة. هايك أيد وتخ. أنا أيد وتخ مشاني أيد وتخ. أسمع أنا بيتو غير كذا لك القصة أنا بيتو سل عجول أنت أقرزني القصة تصف للكوريا القصة كذا خبر زرع شرمطة قحبة أرجي سر أمان قحبة قحف دنقورو رقة ما إيد استابيلا إصغى أرجي سبيتي خبجة كده فينا فيونا هنا عن فيونا واحد من زرع شرمطة رسخنن نلوس قبعة كاجي زي تكسير كايف ناوي تدفر على أكا تدفر على تفلت كاياكل ياكل ولو سابق دفي ناي شرمط ناي بقى بتعمل بالغ ستوبيد ناي عدس سابق دحسين درزم يبليو اب دغغيت هين قبراتي صبغ قرز جماعتي لك ولا خمي يقمت لي لحالي وخمي يس نيجارين اسكانتا يقمت لي خمي اوكي ጋና ናግምና ምግምታ ላይ በጣህና ነሸላይ ግን ከም ጋሻ ከም ባህልና ነውር እንዲሁ ጋሻ መባል ባህልና حتى كان عين كم يستربقك يا علم كنت يتغفل علم ها اب كنت يتكفل اب كنتي انت سلستي انت لعلن تحتن مع كلن مالتيو نا تقاقها اب كنت يتمكن أبربعت وكتا يبالو
ምዕራብ ሰሜን ደቡብ ምዕራብ ሰሜን ደቡብ ምብራቅ بمعراب جميل سمعنا كلنا سمعنا كلنا بتأم تدرخي الشبال مبو قلل بللن كاو عينا قلل لي صغرات هون كسللي متحرر إنا خان هو مرأي أمو سوات ندينا كدنين كريانا مغيرة عرفت با من دايرة عينا غن عمي تكون كرا لي قبل ندينا أنا يا كو عين اللو Hari ini pamu. Dahalak. مساء الله مساء Dahalak. مساء الله لنا كوين نمبر أخون كيف هذلك فناني بار فلو ما بدنا نهجي كان علينا وش تشرب ايش سينجل ده هاي أول سينجلي دنجل ده هاي تعموا فلتين طيب ما رويوا بعدها تبي تسقط الرويوا لا ما غير أنا ماما قاعدة ترى ماما شلا مسخة شو طفلك أنا قاعد مفتحي ايه يا حزة تبتح يا البوك احمد انت اللي ما الشغل كان مفتح شغل سمع عندي شلا لا ما أنا لا ما أخذ حرقة تخلي يقول تمام ايتز كوين أنا نسخة مخمي مالك يجي دحان وحش أو عملت تصبح ممسك تفنن الهولندي متيا أنا تنايسب بنقول أي أنا سنحمو إيه زين لحمة هذه اللي لحمة واه حمل لك اللي بزكي تشكل على الزارة بالي أنت كنت تبقى لهم مش يا صبغ الله أخلي لي صبغ الله شوية أنا أذكر عارك تسكنها لك مثلني لا حسبني ناي في ستوريت هون لا أنت أفكم برك فعل شلاهم يباني شيلي لي